السلام عليكم حبايبي حبيباتي، j'espère que vous allez bien. Bon البنات، ما شفتونيش. اولا je vous remercie beaucoup الناس اللي سقساو عليا، les jolis messages، les jolis commentaires. نحبكم، نموت عليكم. واش يقول؟ هاي جاتني bouffée de chaleur déjà البنات. الشيء اللي ما خلانيش نجي البنات ونبان هو راكم تشوفوا مريضه، c'est la tension البنات، فهمتوا؟ هذا ديك ما تشوفونيش. خرجت معاكم juste باش نقول لكم je vous remercie، و même temps je vais changer les draps تاعي البنات. وكيما شفتوا، en plus la chaleur، ça arrange personne. شوفوا احنا حنموتو، surtout هنا في غرونوبل. شوف ventilateur حطيتها حدايا، حدا الراس تاعي، الراس تاعي نقلبو لهنا البنات باش نتنفس، j'arrive pas نتنفس. En tout cas عندي rendez-vous la semaine prochaine مع الفرمليه et tout، هما عندهم des appareils pour la tension. شوف ال cardiologue مانيش راح نشوفو tout de suite البنات، parce que قالت لي الطبيبة خاصك تتبعي tous les 3 jours، تروحي عند الفرمليه ويعطيوك واحد الورقة هكا وتكتبي فيها la tension تاعك. La tension مش حابة تهبط البنات، malgré سلام، malgré عندي الدواء هذاك، عطاتني الدواء، mais la tension مش حابة تهبط البنات، فهمت؟ C'est pour ça راني مريضه، donc j'évite، en fait j'évite les problèmes، فهمتوا؟ J'évite les problèmes، c'est pour ça راني مريضه، donc j'évite، en fait j'évite les problèmes، فهمتوا؟ J'évite les problèmes. نطيب بيض وحدي، des fois نشرب حليب، قهوه، فهمتوا؟ حاله كيما هكا، حالة امرأة وحدها، ما عندي واش ندير. الحمد لله، لا اله الا الله رسول الله. C'est pour ça خرجت هكا. Même temps je vais faire optimiste. Merci les hommes، merci بلاتي. Et voilà البنات، وبالك شحال البارح جاو ولاد ولادي، غنقول لكم التراب هذاك وكل سيحوا لي في البالكون، وانا مش قادره، déjà presque 3 semaines مانيش ندير ال ménage في الكوزينه. قاعدة درك راني نط بالسيف هكا. نروح ندير juste les machines تاع القش وش في la vaisselle، هذا واش ندير البنات. Mais pour laver par terre ولا passer l'aspirateur ولا حاجة كيما هكا، je peux pas، je me force vraiment البنات، فهمت؟ سمحوا لي، c'est tout. كان ندير juste les draps تاعي البنات. شوفوا ندير راسي ديما هكا انايا باش الهوا زعما الليل. ما نقولكمش البنات كيف قاعدين. هادي نحط فوق منها رجليا البنات هكا، قال لي حط مخدة تحت les genoux تاعك هنا، تحت les راح لي الاسم، المهم راك فهمتو، تحت رجليك pour circulation de sang. هادي تاع le cou تاعي كندير بها، نخدم بها. رحت عند صاحبتي قبيلات عطاتها لي، نفرسي روحي شوية، ça va pas. شوفوا ال ventilateur وين حطيتها البنات، شوفوا la veilleuse وين حطيتها في الارض حدايا. هادي كل باش ما نشوفش la lumière، parce que انا d'habitude نحطها لي، mais حطيتها لهنا باش ما نشوفش la lumière. Pour le moment elle fait trop mal aux yeux. ال drap هذايا الساتان شريتو بكري. انا عارف كان تعرفوا 3 Suisses تاع بكري هذاك اللي كنا نكومونديو، كاين واحد الكاتالوج ونكومونديو فوق منه. À l'époque البنات شريتو 150 اورو بكري. كانوا يحطوه en noir، doré، وكاين في الغوج وكاين في ال bleu كيما هكا. ديك النهار قاعدة نشوف البنات في Shein، bon sûrement c'est pas même qualité، mais شفتهم حاطينهم 12 euros، c'est tout البنات. يعني اللي تحب تشري. Oh, il est petit, hein. Je crois qu'il est petit par rapport à celui de. Ouais, wow, ça fait 15 عام. Ça va pas y aller. Ah, il faut que je change les draps. Il faut que. ما يحكمش. Prendre la tête. Je vais voir ندخلو بسيف. Je pense. Je préfère. Sans mes lunettes. دوك ندزو بالسيف البنات نشدو. 150 € quoi? Deux draps, ma chérie, à l'époque, hein. فهمتي؟ ليلو bonjour. درك كاينين قلت لك في Shein 12 €. دينا 38 bonjour. نبيل bonjour. Bonjour, bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. حياتي يزيدوك la dose. Et oui, parce que شوفوا شوفوا ال problème ماشي هو البنات، هو عندي d'habitude عندي une petite tension، فهمت؟ كي مرضت ب la tension ولا تطلع لي انا كنت ça va pas، فهمتوا؟ جاني choc في حياتي الايامات هذيك، فهمتوا؟ كلش انا حكيت لكم كلش. Donc انا ما عمباليش تجيني des bouffées de chaleur وحوايج كيما هكا والدوخه، حتى كان عندي rendez-vous مع الطبيب، parce que على بالكم انا une fois par mois je vois le généraliste تاعي et je vois psychologue et psychiatre, trois médecins. Donc قاس لي juste la tension كيما هكا لقاها 16. Oh، قال لي la tension طلعت، j'ai jamais vu avec un 16 كيما هكا. C'est là وين عرفت la tension دارت البنات، sinon ما عباليش. انا باش نقول لكم، pour vous dire la vérité vraiment، انا مش عارفه les règles est-ce que راحت لي ولا ما راحتليش البنات، malgré mon âge et tout ça، parce que j'ai pris واحد traitement كي كنت في السبيطار، j'ai Dépakote، ضربوا عليها في الواحد في Google et tout ça, vous allez trouver. Dépakote, c'est un médicament pour réguler l'humour et tout ça, pour la tête، فهمتوا؟ Donc j'étais obligée que je prends le traitement هذا. قالوا لي si tu prends le traitement هذايا يعاونك par rapport à la dépression اللي عندك، mais tu es obligé, tu signes, on va te faire un stérilet spécial. Stérilet هذاك باش ما يعنيش tombe pas enceinte. Parce que قالوا لي si tu tombes enceinte, tu vas avoir un enfant handicapé. انا قلت لهم j'ai pas envie de tomber enceinte، ديروا لي ضربه واحده c'est tout. انا عيط فيهم قلت لهم نحيو لي كلش، الولاده هذيك خفوها كلش. قالوا لي non, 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 c'est pas le moment, c'est pas le moment. ما عرفتش pourquoi jusqu'à maintenant. نحاول فيهم نحيوها لي نحيوها لي، enfin يعقدوها quoi، فهمت؟ ما حبوش jusqu'à maintenant، ما حبوش البنات. Donc Liberté bonjour. Par rapport à ça البنات، donc خايفين يعطيوني واحد الدواء، يعني une dose كبيره تهبط لي la tension بزاف، ça c'est pas bon. خاصهم دوك يمشيو معايا tout doucement ب les doses، يطلعوا هكا بشويه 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 حتى تحكم la dose المليحه اللي تجي مع la tension تاعي اللي عندي درك. درك البنات تطلع jusqu'à 15 15 7 ce matin, 15 7, après au milieu quand même 10, c'est beaucoup pour le cœur، فهمت البنات؟ ومن بعد دنيا bonjour, bonjour ma belle, bonjour ma chérie, merci. ومن بعد لتحت البنات مكتوبة 101، فهمت؟ يعني quand même شوفوا les bouffées de chaleur، une bouffée de chaleur وحده تجي وحده تروح. C'est vrai, le corps تاعنا il a besoin des bouffées de chaleur البنات، c'est obligé, c'est très important. Parce que انا كنت نعرف واحد المراه جارتي هنايا كانت مريضه البنات، منها الداوي par rapport les bouffées de chaleur، parce que هي مرضت، طاحت مسكينه في الدروج تاعها. وداروا لها واحد الحديدة هنا في الراس تاعها، الله يستر الله يستر كم. donc البنات ولاو ما يجوهاش les bouffées de chaleur هذيك. قالوا لها ménopause c'est dur، je sais pas ma chérie وقتها انا ال ménopause جاتني، والله ما على بالي. Je peux pas vous dire parce que j'avais pas mes règles، ça fait quelques années depuis que j'ai mis le stérilet. قالوا لي مابقاتش تجيك les règles، voilà. Donc ما على باليش البنات، mais ça c'est la tension quand même البنات. واش كنت نحكي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم انا خرجت vite fait البنات، c'est tout باش نقول لكم نشكركم بزاف على كاع les messages تاعكم et tout ça، c'est très gentil de votre part. حبيت نبدل الدراع ما قدرتش، ما عنديش حتى la force باش نجبد. قلت لكم البارح جاو ولاد ولادي لقاوني راقده، كي جيت نوض لقيت يعني نتفرجوا في la télé، جيت نروح البالكون هذاك شفت والتراب هذاك كل، جبدوا التراب هذاك لعبوا به وكلش. قالوا لي mamie on t'a bien nettoyé ال balcon، قلت لهم merci beaucoup، c'est très gentil de votre part. المهم التراب حتى لهنا ما باليش نبدا كنبالي ال chambre تاعي، l'aspirateur مانيش قادرة نديرها، بالكش نخرج تي ونبوع البنات برا مع la chaleur اللي كاينه هذيا. voilà البنات c'est par rapport à ça ما تشوفونيش، نشوفوا même شعري، يشوفوا كيف داخل في بعضها. قالت لي normalement، قالت لي صاحبتي تالوغسي عندها الوقت tout ça ديري un lissage ونعطيكم direct، عندها هي direct ديري في، هي direct ديري في lissage les cheveux. و même temps كيما قلت لكم هي دير plein de choses، là tout à l'heure vous allez le voir البنات، فهمت في plein de choses غير الخير. ما كان دنيا c'est la tension ma chérie، c'est pour ça ما شفتونيش ça fait un moment، c'est par rapport à la tension. La tension عاد تطلع لي حبيبتي بزاف. voilà شوفوا البنات، ها même ventilateur حطيتها قدامي quoi، mais quand même العرق. الله الله يحافي منك نبيل، والله ما فهمت خويا، الله يحافي الله يشافي tu veux dire. merci، ربي يحفظك ان شاء الله يشفي كاع مرضانا يا رب. انا حابة نجبد ال tuyau هذاك البنات، بصح راني خايفة خايفة ما نقدرش نكمل. شوفوا الدنيا تاعي مرويه، باش نقول لكم لا اله الا الله محمد اصلا مش قادرة. heureusement ولدي راح يجيب لي قضيلي مسكين، عطية الطلبان هي طيب هي قضيلي sinon الباب باش نربطها. هادي شفتها البارح، شوفوا كيف دارت لها بنت ولدي، شوفوا كيف دارت لها. جبت لها poubelle. هذيك les trous هذوك اللي هبط. شوفوا البنات اللي يقولوا لي على les voisins ولا حاجة، حنا كل عندنا les trous هذوما، donc je dérange personne، فهمت؟ مش قاوي كيما هكا d'habitude. راح يضرب الريح البنات. بس ماشي هذا والله. حتى نوب. البنات والدراري، الصحة هي كلش، روح الصحة حلات عليك. تربية خصني نحطها في الجردة. لا لا ماشينا. نجيب الباقي. هي جاية البنات. غادي moustique ندير فينا حالة. نشونجي les prises. الشهر التراب. ويني مانيش برا، مانيش في الدار داخل. يا حالك بسم الله الرحمن الرحيم. ديك النهار قال لي ولدي شو البيض لهنايا لهنا، قال لي ولدي بقيت شطيشي البيض حطيه لهنايا ساعات des plantes وصي ما عرفت. C'est pour ça البارح بنت ولدي جبدت البيض هذاك الكل حطيتو لهنايا ونسطح في الارض. Mamie, je t'ai nettoyé le balcon. Merci. وغير ما نيتوايتيش كون غير خليت لك موسخ. حوايج تاع الجار، الشهر، تراب. مقارونه تبارك الله، جي غير طيشه لك مقارونه من فوق. ما عندكمش poubelle، ما عندكمش poubelle. Va savoir c'est qui طيش عليك من فوق. ديما شوفوا البنات اللي سقسوني على ال carré هذا اللي في التليفون، ما عم باليش البنات، c'est تيك توك، ما عم باليش comment il faut l'enlever. عملتكم في الصيف نخرج فيه ولا هنايا تسمايو البنات وبعدين bronzée. شو ناس مساكنين غرونوبل ما عم بالي على ما نفس النفس ما تقدروش تنفسوا، ما كانش اكسجين. السيكسيون هي الماء. ندخلو اوف. يا يما على داري كيف ولات، داري كيف ولات، هذا غير لك ربي يعطيكم صحتكم سيدو، اما الباقي كل يجي tout doucement. صح هي كلش. هادي البنات هنايا تركيب فالس نتاعي صراحة. هادي خصني نغسلها بشاميل فيتامين دي مشربتوش. الصحة يعطيكم الصحة، رحتو فيها. يا البنات شربت ال tisane هذيك ما نقولكمش كيفاه، حبيت نضعف شوية. نطفي الماء هذاك. خاصني je trouve une solution البنات. قال لي حبسي القهوة طبيب، القهوة شريت كافيين، بعثولي شري كافيين. واش كاين ال cigarette، c'est obligé نحبسها البنات. السيجاريت جاتني صعيبة بزاف البنات باش نحبس السيجاريت، 34 عام وانا نتكيف، يحب لي au moins نقص شوية، فهمتوا، نقص شوية ولا je trouve des cigarettes ما فيهمش نيكوتين ولا ما عمليش حاجة هكا، ولا ما فهمتش، ما عرفتش واش ندير. المهم علاش par rapport à la tension ماشي غير شوف سامسون ميرسي. حنونة عندك وقت توحشتك. سامة أنا مريضة حبيبتي، قصرت تشوفوني شنو ما تشوفونيش، c'est que راني مريضة، ما نغيبش أنا عن مواقع التواصل البنات، فهمتوا. نحبكم بزاف والدراري نحبكم ولفت بيكم وكلش. ديري الشدة في بلاصة الدخان، ديري الشدة في c'est quoi الشدة؟ Tu veux dire النفة الشمة، c'est ça؟ ريحان c'est quoi la tisane؟ حيت يا حد الخبر الخبر الخير. شوفي بطلي القهوة تاع العشية ورجعي للخبر. أنا نشرب في كافي هذه sans caféine، ماشي قهوة، mais مش قهوة. tisane نستناو البنات كان قهوة ça coûte 2 euros في عند شنو مازال الضو ما لقيتش شكون يدير لي الوحدة ديال la cuisine ديالو، ما خرجت ما والو، ما rien rien، غير كي نسحق حاجة هاك نحاول هكا، يا بلاتي يا جارتي، قلت ما عندي صحاباتي. غير شتي هادي البنات، شوفوا ديروا capture d'écran، غادي تحب تضعاف البنات. واش هادي كي تشوفوها البنات تروحوا vous faites pipi caca toute la journée aller-retour. En fait الماكلة اللي تاكلوها ولا الماء اللي تشربيه tout de suite يروح يخرج، فهمت؟ احمد bonjour. Pour le café il y a le décaféine. Ouais, je lâche ma chérie. Le problème c'est la cigarette. Cigarette البنات هي اللي جاتني صعيبة، بطلت كلش البنات، فهمتوا. بصح la cigarette جاتني صعيبة هيك، فهمتوا. من مستحيل واحد هكا يقدر. عملت البنات j'ai essayé les patchs، j'ai essayé واحد la bombe هكا نديروها في الفم البنات، قريب توفيت بها هذيك la bombe، mais au moins j'ai diminué un peu، نقص شوية، فهمتوا البنات. Au moins petit à petit j'ai essayé les cigarettes électroniques هذوكا. Je crois نشري وحده تاع les fruits، je vais essayer ساعة كارو ساعة هذيك électronique، cigarette électronique، كل ساعة هكا ونشوف البنات، نشوف حتى نحيها، نشوف كيف. نعرف ناس بزاف نحاوها plus tard، نحاوها كي كبروا نحاوها هادو. Donc déjà البنات j'ai plus de souffle باش نطلع les escaliers ولا كيما بكري هكا كنت صغيرة ولا حاجة، ما نقدرش البنات، فهمتوا. C'est الدخان انا يعني je conseille الناس اللي ما تكيفوش، il faut pas تتكيفوا، راه مضر للصحة. بصح ناس كي لصقت فيه tout ça، كي فاتت. Ça y est، حنا طفرت فينا، نقول لكم صح طفرت فينا. Mais à l'époque تاعي انا البنات، كي جيت انا لفرنسا في 88، les stades في مارلبورو، ويلستون، كمال، برا publicité تاع كمال، publicité تاع مارلبورو، تاع وينستون، toutes les marques تاع les cigarettes محطوطين بكري البنات، فهمت؟ نعتولك هاي كاينه هادي كاينه هادي. C'est pas comme maintenant البنات، ما كناش نعرفو. C'est pour ça انا نقول للناس et tout ça، غير ما تتكيفوش، ولاد صغار وبنات صغار هذوما، غير ما تتكيفوش، راهو مش مليح الدخان، راهو مضر للصحة. كان كلشي رخيص، كان 2 francs، 2 francs.